أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سمعنا أيها الأحبة طلبة العلم قول الله جل وعلا: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. فنعم الله سبحانه وتعالى على عباده لا تعد ولا تحصى، ومن أعظمها بعد نعمة الإسلام أن يوفق الله عبده لطلب العلم النافع، فهذه نعمة من أعظم النعم، لأن العلم النافع وطلب العلم الشرعي من أفضل القربات وأجل الطاعات التي يتقرب بها العبد إلى الله جل وعلا. إذا تقرر هذا أن العلم وتوفيق الله سبحانه وتعالى لعبده بسلوك هذا الطريق، طريق العلم الشرعي، أنه نعمة كبرى من الله سبحانه وتعالى، تحتم على عبده الذي من الله عز وجل عليه بهذه النعمة أن يشكر الله جل وعلا عليها. لكن كيف يكون الشكر؟ لا بد من شكر الله عز وجل على نعمه حتى تستقر هذه النعم، لأن النعم كما تعلمون إذا شكرت قرت وإذا كفرت فرت، والله جل وعلا يقول: لئن شكرتم لأزيدنكم. فكيف تشكروا هذه النعمة يا طلبة العلم؟ يكون شكر الله عز وجل على هذه النعمة، نعمة العلم الشرعي، بثلاثة أمور. الأمر الأول الشكر بالقلب، بأن يعترف والإنسان أن هذه النعمة إنما هي من الله سبحانه وتعالى، وأن هذا هو توفيق منه سبحانه وتعالى، لا باجتهادك ولا بذكائك تتبرأ من حولك وقوتك، وإنما هذه النعمة هي من الله سبحانه وتعالى. والنوع الثاني من الشكر باللسان، تشكر الله عز وجل بلسانك، وإذا شكرت بجنانك ولسانك لابد أن ينعكس هذا على جوارحك. وهذا هو النوع الثالث، الشكر بالعمل، كما قال الله جل وعلا: قال: اعملوا آل داود شكرا.
لكن كيف يشكر طالب العلم الله عز وجل شكرا عمليا على نعمة العلم؟ يكون أولا بأن يمتثل، وهذه ثمرة العلم، أن تتعلم وتعمل، هذه ثمرة العلم. ولذلك عائشة رضي الله تعالى عنها لما سئلت عن خلق النبي عليه الصلاة والسلام ما قالت كان يفعل ويترك وكذا، قالت كلمة مختصرة موجزة، قالت كان خلقه القرآن. فهكذا طالب العلم ينبغي أن يعمل بما تعلم حتى لا يكون العلم حجة عليه. والأمر الثاني أن يدعو إلى الله عز وجل. تعلمت زكاة العلم الدعوة إليه، وأن تعلم الناس، وأن تحتسب الأجر في هذا. أن الله عز وجل النبي عليه الصلاة والسلام يقول بلغوا عني ولو آية، وأن تحتسب الأجر. وهنيئا لمن بذل وقته وجهده في تعليم الناس الخير وفي الدعوة إلى الله جل وعلا، لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول من دعا إلى هدى كان له مثل أجور من تبعه من غير أن ينقص من أجورهم شيئا. أسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يوفقنا وإياكم لكل خير. وفي الختام أتقدم بالشكر الجزيل لهذه الجامعة العريقة متمثلة في رئيسها الشيخ محمد رحماني وأعضائها من المدرسين والدكاترة وطلابها على كرم الضيافة وحفاوة الاستقبال. والشكر موصول لوزارة الشؤون الإسلامية وعلى رأسها معالي الشيخ عبد اللطيف آل الشيخ، ورئيس الشؤون الدينية وعلى رأسها معالي الشيخ عبد الرحمن بن عبد العزيز السديس، على إشرافهم المباشر على هذا البرنامج المبارك، برنامج إفادة أئمة الحرمين الشريفين للبلدان الإسلامية. فأسأل الله عز وجل أن يجزي الجميع خير الجزاء وأوفاه، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.